عليكم، مرحبا بكم عندنا ونقول لكم صحة رمضانكم. نسيمة c'est une coiffeuse et esthéticienne. الحمد لله ما شاء الله، نقول على نفسي professionnelle لخاطر j'aime ce métier، وما نقولوش un métier, c'est un don que j'ai développé par des formations, des recyclages chaque 6 mois, des écoles privées, راك فاهم، والحمد لله يا ربي. La coiffure, c'était mon rêve depuis l'enfance. والحمد لله كون بكري ميمتي الله يرحمها، j'avais 14 ans حبيت نعمل coiffeuse، وبكري كانت شويه راك عارف، mais الله يرحمها ما خلاتنيش. Par le temps كبرت وهذا، j'ai travaillé في la CNEP في l'année 98 وخدمت pendant plusieurs années، ونقدم تهنئه ل mes très chers collègues de la CNEP. في 2011 بانت لي هكذا ça y est خاصني نخدم la coiffure، حليت هذا الصالون الحمد لله وربي وفقني، الحمد لله نجحنا وعملنا اسم في هاد les 8 ans الحمد لله والشكر لله. انا coiffeuse esthéticienne. في la coiffure تحطني ما نحشمكش، les chignons, les coupes, les couleurs، وفي المكياج كيف كيف الحمد لله. J'aime ce métier. Les grands coiffeurs اللي خدمنا معاهم très célèbres، بديو ب les Algériens ولاد بلادنا اللي نقدم لهم تحيه كبيره وعظيمه pour les efforts اللي عاملينهم. اللي قريت عنده j'ai fait des formations تاع 6 mois، سامي وهران Point du Jour، concernant les couleurs, le maquillage, les coupes، ما شاء الله تعلمت منه بزاف. و comme j'étais très douée, il m'a dit باللي توصل يجي النهار اللي نسيمه توصل، tu es très douée. عاودت طلعت ل Alger عند مدام حياه Palais de la Beauté, c'est des grands noms هنا في l'Algérie، مدام حنان وهاب. عاود دخلت l'école تاع مدام سلمى ابو يعقوب اللي نقدم لهم كامل تهنئه حاره، ومدام ملكه بوشنير حتى هي اللي c'est une très grande coiffeuse هنا عندنا en Algérie. ومنهم هاد الانطلاقه بدينا نعملو des formations et des recyclages في l'étranger، نمشيو la Turquie، لتونس. La Turquie عرفنا مسيو حسن كاسكين، c'est un très très grand coiffeur معروف. طلال طباره c'est un coiffeur libanais، Jérôme le Parisien مع la maison L'Oréal. كاين مدام شك يسرى ذكرى في تونس، مدام العاليه، مدام ساره شرفان. زعما c'est des grands noms, des grands coiffeurs خدمنا معاهم اللي كامل ما شاء الله. ما حلمتش يجي النهار اللي نشوفوهم ونهضروا معاهم ونخدموا معاهم، وتعلمنا منهم ما شاء الله بزاف صوالح. نهار اللي وصلت نحسيت به راسي وصلت، نهار اللي وقفت في البوديوم في ال défilé de mode اللي عملناه في ال Renaissance مع الشاب بلال الصغير بمناسبة عيد المرأة في 2008، وعملنا عاود مع الشاب أنور في قصر الثقافة. تما اللي حسيت براسي vraiment vraiment كيما نقولوا c'était une victoire pour moi، حسيت براسي عملت حاجة مليحة pour moi-même، وكما نقولوا شرفت بلادي تلمسان. ونشكر تاني ولاد بلادي ولاد تلمسان اللي جاو وشرفونا بالحضور تاعهم، ils m'ont encouragée sur scène، والحمد لله. غير ديك الفرحه اللي حسيت بها وشفتها بزاف، خير وبركه باذن الله. Pourquoi pas، الناس كامل قال لك اللي يتمنى خير من اللي يستنى، ça sera un rêve toujours, il reste à le réaliser. ونشوف راسي bien sûr في Miss تلمسان، نشوف راسي تايناك في des défilés internationaux ان شاء الله باذن الله، ونطلبوا التوفيق من عند الله ان شاء الله. بمناسبه عيد الفطر نقدم اغلى التهاني à toute ma famille, la famille منصوري، و sans oublier ميمتي الله يرحمها، هذا العيد الاول اللي نفوتوه بلا بيها. C'est grâce à elle وقفت معايا وكانت تقعد في هذا الصالون وتسبح لي وتذكر لي ربي وتعاوني بدعوه الخير. والشكر كبير l'équipe تاعي salon Chic Choc، بيهم ماني واقفه وهما بيا راهم واقفين، وب les chères clientes تاوعي اللي يعملوا فيا confiance. ويجيو لعندي يمدوا لي رسالهم، و les amis تاوعي du Facebook اللي نعرفهم اللي ما نعرفهمش ويشجعوني tout le temps معايا avec des commentaires، بارك الله فيكم. ونقول لكم cette semaine عيدكم مبروك، تعيدوا بالصحة والهنا. Merci beaucoup اللي جيتونا وشرفتونا.